غير خربتي الموضوع كله. يعني وين كنا احنا؟ وين كنا نريد نصير؟ ايش سويتي؟ يلا تفضلي اطلعي برا، يلا تفضلي رنين. خرب يا جيبوا لنا عالم زينين، مخرجنا جيبوا لنا عالم تعرف تحكي، تعرف تجاوب، تتجاوب وياي، يطبقون وياها. ياسر شو ما تعرف تحكي انت؟ لا لا تعلميني، مو تعلميني بالحكي. تحكي. لا مو تعلميني بالحكي، مو تجي تعلميني بالحكي. لا انا اعلمك طبعا. لا شنو تعلميني؟ يعني انت مو تجيب لك كم واحد وتجي تصير اعلامي براسي. لا لا تسوين عدل. لا لا تسوينها بالحكي. لا احكي عدل ياسر. لا انت احكي عدل. لا انت احكي عدل. لا احكي عدل وعرفي مكانك وين وعرفي اني وين. اللهم طول. مو غنيت لك اغنية اغنيتين صرتي براسي نجمه. لا غصبا عليك نجمه. لا مو نجمه، عليك نجمه ياسر. من يعرفك رنين؟ هسه حتى طلعت واحد ما حد يعرفك رنين هسه. طلعته وما طلعت على نفسك حبيبي. يلا تفضلي، يلا اعطوها فلوسها. ياسر ليش اضربك هسه؟ والله العظيم ما شنو لا تحكين الحكي وياي مثل ما جاي اقول لك. لا كل شيء ما تقدرين تسوين، لا تحكي اي حكي وما تتجرئين كل شيء تسوين. لا اتجرأ اسوي. يلا تفضلي طلعي برا، خلينا نشوف شلون تسوين. يلا يلا تفضلي. الله رب العالمين، مو اتجاوزك بنفس الوقت باخلاقي لانه انا احسن منك. عفوا يا فني، قاعد تطقطقين علينا بشرفك. لا تسوين وياي بشرفك. هسه ايش رايك؟ هسه زين، حتى صديقاتك يقولون انت حرامية مال قراصات وحراميه مال الموبايلات وحرام. يلا okay، انت ايش عليك؟ يلا هسه okay، يلا ايش عليك انت؟ يلا تفضلي. اطلع برا. انت اطلعي برا. انت اطلع برا. هسه غير السوديومات، هسه جيبوا لنا ضيوف ناس امرت. انت اطلع برا، انت اطلع برا، انت اطلع برا، انت اطلع برا. ما تمدين ايدك انت. استغفر الله العظيم. لا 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 تحكي حكي زايد. انا ما اريد امد ايدي وما اريد اسوي فد شيء مو زين، okay؟ لك روح، لك اعلامي، لا تخليني احكي حكي. يلا تفضلي طلعي برا. لا سوي اعلامي براسي. يلا انت اطلع برا. يلا يلا تفضلي طلعي. دراح تفضلي، لا اسوي مشكلة هنا، انا اكسر الاستوديو عليك. لك تشوف ماكو واحد مالي عينك مثلا؟ لا اكسر الاستوديو، لا تسوي لي مالي عينك. انت ما حد مالي عينك. يلا تفضلي. تحكي وياك، ما حكي وياك، ما حكي وياك، ما حد مالي عينك. استغفر الله العظيم. تعالي نطلع برا وشوف شو اسوي. انت ما حد مالي عينك، امشي اطلع. استغفر الله، انت مرة ما اريد يعني امد ايدي انا. يلا مد ايدك. لا اريد ما لا لا انت مرة لا لا ما تحكي والله. لا لا ما اريد امد ايدي. احكي يلا قدام الولد، قدام الكاميرات. روح بابا روح، احكي عدل وبعدين تعال تحدث مع الاخرين. هم القراصات حرامية. يلا لك. يلا حكي زايد ما اريد اسمع. يلا يلا تعال كمل برنامجك. ها شنو جايبين لي اياها؟ انتم غير تجيبوا لنا اعلامي بخير، مو تجيبوا لنا هذا ياسر ما اعرف منو. جيبوا لنا عالم. روح اعلامي اعلامي. استغفر الله يلقاه، استغفر الله يا رب العالمين. يا الله الحمد لله والشكر ربي. بابا مني قلبك انت؟ مو زين جبتك برنامج. انت مني قلبك؟ ترى اقوم الخك على وجهك هسه. كل شيء بسوي اكبر فارغتي، غير فارغة ايش بيك؟ انطوني شيء، بس انطوني شيء خل افلشه براسه. ماكو شيء، ماكو والله ماكو شيء يوجع حتى اضربك بيه. عيني طيها جنطتها خلي تروح. يلا طيها جنطه مالتها، طيها. ياسر مش اطلع من يلا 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 رجعن، طيها جنطه مالتها خلي. بس ما اريد اضربك، ما اريد ما اريد اضربك رنين. ابن الاوادم، ابن طب انا ضربتيني. نمشي لك.